عشان نبدأ نشتغل مع بعض هحتاج اول حاجة 3 كوبايات ونص جوز هند، كوباية سمنة، وكوباية دقيق، ونص كوباية سكر، ونص كوباية لبن بودرة، و3 معالق زبادي. زي ما انتوا شايفين معايا المكونات سهلة وبسيطة جدا. لو ما عندكيش لبن بودرة تقدري تستغني عنه عادي، وهنستخدم حليب، وفي الحالة دي بقى هنزود الدقيق لان هو اللي هيربط. انا عندي 3 كوبايات ونص جوز هند، هنا هحط عليهم كمان نص معلقة كبيرة بيكنج باودر. في حلة على النار او حاجة نضيفة عندك على النار هبدأ اضيف كل المكونات دي ما عدا الجوز هند والدقيق. هبدأ اول حاجة اضيفها السمن. اضيف عندي كوباية السمن اللي انا هحتاجها بالظبط، وبعدين هضيف نص كوباية السكر لان انا عايزة السكر ده يدوب خالص وما يبانش، وهضيف كمان 3 معالق الزبادي بتاعتي. طبعا الزبادي بتديها طعم تحفة بصراحة وقوامها بيبقى حلو. هبدأ احط المكونات دي على النار لحد ما تسيح معايا، ما توصلش ابدا للغليان. ايدي فيها كده عشان السكر ما يتحرقش معايا وما يتكرملش لحد ما تدوب خالص. خلي بالك الزبادي مش تكلكع ولا اي حاجة، هتلاقي شكلها حلو كده وناعم معاكي. انا هنا في نفس الوقت جبت الجوز هند اهو، وهحط عليه اللبن البودرة، نص كوباية لبن بودرة برضو بيديله طعم حلو قوي، وهضيف له كوباية الدقيق، وابدأ برضو اقلب، وطبعا منساش نص معلقة البيكنج باودر. شايفين عندي انا كده خلاص المكونات اللي كانت على النار كلها السكر داب، مبقاش باين خالص. ده البودر احطه، واهم حاجة السكر والسمن والزبادي ده ما يكونش سخن، يكون بس دافي كده سايح، لكن لو سخن هيبوظ البودر. هبدأ اضيفه للجوز هند والدقيق واللبن البودر، وهتقلبي خالص لحد ما تلاقي عندك القوام بقى ناعم. هبدأ بقى اقلب بايدي عشان اعرف القوام مناسب ولا لا. لحد ما اقدر اشكلها بايدي هقدر الاقيها بتتشكل عادي. شايفين ناعمة ازاي؟ بتتشكل عادي خالص. الصينية عندي بقى هتكون مدهونة سمن، دي صينية مقاس 30. احط عليها كل المكونات بتاعتي كده. انتوا شايفينها دلوقتي تحسوا ان هي مش متماسكه، لكن اول ما ادوس عليها هتتماسك خالص. وكمان العسل بتاعها او الشربات بتاعها هو اللي هيمسكها معانا. بالراحه كده ابدا افردها في الصينيه بسمك مناسب يعني. ولو عندك اي حاجة تحبي تحطيها على الوش، انا عندي هنا
بندق ولوز او مكسرات، زبيب، اي حاجة عندك. لو عندك كريز بتاع الحلويات ده حطيه برضو، بتبقى تحفة فيه. عايزة تسيبيها كده برضو طعمها بيبقى حلو، مش محتاجة هي اي اضافات، بس عشان الشكل بس. هبدأ ارص وحدات اللوز كده والبندق عليها واحدة واحدة لحد ما تخلص خالص، واحطها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة. هلاقيها كلها بقت لون واحد. على الفرن بقى على طول، ونشوف شكلها هيبقى عامل ازاي مع بعض. هي كده اهي خلاص طلعت من الفرن زي ما انتوا شايفين، لونها بقى ذهبي كده. هبدأ اضيف عليها الشربات بتاعي او العسل، عبارة عن كوبايتين سكر وكوبايتين مية وليمونة. هسيبهم يغلوا لمدة 10 دقايق على النار. اول ما الاقي السمك بقى مناسب كده خلاص، هو كده بقى كويس. طبعا انا بضيف العسل هنا دافي مش سخن، وكمان البسيمة بتاعتي بتكون هي اللي سخنة. هسقي كل الجناب كده والحروف بالعسل، واغطيها. اهم حاجة تغطيها عشان تكون طرية، وابدأ اقدم منها بقى زي ما انتوا محتاجين. ونشوف شكلها ازاي مع بعض. ده شكل الطبق بتاعنا، طبق البسيمة. يا رب يعجبكم بجد، طعمها روعة، هتعجبكم جدا. متنسوش اللايك والاشتراك.